السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم في قناتكم، قناة طبخة بسيطة. والنهاردة حبايبي هنعمل مع بعض الفطير المشلتت. طريقة سهلة وبسيطة جدا وان شاء الله هتعجبكم. واي حد مش عارف يعمل فطير خالص ولا عمره عمله قبل كده هيعرف يعمله بطريقة سهلة وبسيطة جدا. نشوف المقادير. طبعا الفطير المشلتت ملوش مقادير. معانا كمية الدقيق اللي احنا هنعملها ايا كان، كيلو 2 كيلو 3 كيلو، حتى لو هتعملي فطرية واحدة هتجربي فيها برضو دي براحتك. معانا اول حاجة الحلة بتاعتنا كده هنحط فيها ايه. اول حاجة نحط المية بتاعتنا، مية عادية خالص من الحنفية. بعد كده هنحط ملعقة كبيرة ملح. هنقلب المكونات دي. هنبدأ ننزل بالدقيق بتاعنا، كمية الدقيق اللي احنا هنعملها. دول حوالي كيلو، كيلو ونص من الدقيق. عايزه تحطي الاضافه دي حطيها، مش عايزه براحتك. اللي هي ملعقه كبيره بيكنج باودر، يعني ده يعني الكيس اللي هو ملعقه كبيره، بس انا واخده منه شويه، يعني حوالي ملعقه بس، ايه مش هرميه كده. عايزه تحطيها حطيها، مش عايزه براحتك. بس هو من غير الصراحه الفطير بيتعمل من غير اي مواد رافعه يعني. بس انا بحطه كده ايه زي ايه تعود مش اكتر. بس انت عايزه تلغيها الغيها براحتك. هنبدا حبايبي نعجن كده. طبعا هنحط ميه تاني، هنعوز ميه تاني هنحط لغايه ما ناخد ايه. هناخد القوام اللي احنا عايزينه في الفطير. طبعا الفطير بتبقى عجينته حبايبي ايه بتبقى طريه. هنبدا نعجن مع بعض. ميه عاديه خالص من الحنفيه، نبدا نعجن. حبايبي القوام العجين اللي احنا عايزينه اهي، طريه خالص، بس العجينه ما بتلزقش معاكي اهي ما شاء الله. يعني حوالي كيلو دقيق اخد، او تقريبا كيلو وربع. احنا عاملينه كده بالوايم يعني. خد حوالي ايه لتر من الميه، لتر من الميه. هنسيبه حبايبي كده يريح لغايه ما ايه ما نجهز الماده الدهنيه بتاعتنا ونجهز الصواني بتاعنا ونبدا ايه نشتغل. حبايبي جهزنا الماده الدهنيه بتاعتنا، عايزاها سمنه على زيت ماشي، سمنه ماشي، إيه براحتك. يعني الماده الدهنيه دي ليكي حريه الاختيار فيها. بعد كده هنبدا ندهن بس سطح الرخامة كده اللي احنا هنقطع عليها. قطع عليها الفطير بتاعنا كله عشان يرتاح وتبقى ايه الفرد سهل، عملية الفرد معاكي يعني. كده طريقة سهلة وبسيطة جدا. هتقوم ان شاء الله بعد الفيديو ده هتعملي الفطير. هنبدأ ايه كورة كده، وهنبدأ نقطع كده على حاجة على حسب حجم الكورة اللي انت عايزاه. هنا كده بالطريقة دي. وهنبدأ هختصر معاك من الفيديو بس عشان ما اطولش عليكم. وهنبدأ نكورها كده ونسيبها ايه ترتاح. كل ما ترتاح الكورة هتتفرد معاكي بكل سهولة. على حسب انت الفطيرة هتعملها ايه وعلى حسب الكورة. هتعملي فطيرة كبيرة خالص لا كبري الكورة بتاعتك. هي بالطريقة دي. هنخلص حبايبي الكمية كلها عشان ما نطولش معاكم ونرجع لكم تاني نشوف طريقة الفرد الجميلة السهلة البسيطة علينا ان شاء الله. بعد حبايبي ما كورنا كل الكور كده هناخد بعد كده حبايبي اول كورة ارتاحت معانا في العجين بتاعنا وهنبدأ ايه نفرد في الفطير. بصراحة الطريقة دي جميلة جدا وسهلة وبسيطة جدا، يعني هتريحك جدا. شايفين؟ هنبدأ نفرد كده، هنبدأ نوسع الفطيرة معانا كده، نحط المادة الدهنية بتاعتنا ونبدأ نفرد بس كده. وبعد كده نبدأ ايه نطبقها معانا.
على حسب ما انت عايزة الفطير بتاعتك كام ورقة، يعني ممكن تعمليها 2 3 4 على حسب الرقات اللي انت عايزاه. وكل رقة كده هنطبقها ونحطها في قلب اختها كده زي ما هتشوفوا حبايبي معايا في الفيديو. انا كده حبايبي راح اعمل الفطيرة معايا وسط كده، يعني حوالي 4 رقات، وهنبدأ نطبقهم في بعض كده زي ما انتوا شايفين. لو اتقطعت معاكي كده الفطيرة مش مشكلة، اهم حاجة ترقيها خالص، بس عشان الرقات بتطلع كده معاكي مورقة وحلوة يعني. بس كده هنخلص واحدة كده، وبعد كده انا هخلص الكمية كلها، وان شاء الله هنرجع في التسوية. واهم حاجة برضو تحطوا المادة الدهنية كويس معاكي، عشان برضو دي سبب من اسباب توريق الفطير معاكي. الفطير بيحب المادة الدهنية كتير يعني. بس بتتفرد معاكي طول ما ريحتي الكورة معاكي، بتتفرد بكل سهولة ما شاء الله عليها اهي، ما شاء الله جميلة جدا. اما عن التسوية يا حبايبي، فالفطير بيحب النار العالية فوق وتحت، بيحب النار العالية فوق وتحت. بس كده انا عملت هنا الكبيرة، عملتها معانا عملتها حوالي 5 طبقات. اخر طبقة اهي ما شاء الله جميلة جدا والله، كان الفطير طعمه يجنن زي اللي بتجيبيه من بره بالظبط، مش مختلف عنه. بس هنسيبها كده في الصينية دقيقتين، وبعد كده هتلاقيها اتفرد معاكي بكل سهولة. طبعا الصينية بتاعتنا مدهونة بالمادة الدهنية من تحت اهي ما شاء الله شايفين. وبعد كده على الفرن بتاعنا، طبعا احنا مسخنين الفرن قبل ما نحط الفطير، وسخنت معانا وما شاء الله. هادي حبايبي الفطير معانا بعد ما يعني سيبناه، يعني اخد معايا في الفرن حوالي تلت ساعة. اهم حاجة مع المتابعة، والله مورق وزي الفل يعني ما شاء الله، زي اللي بنجيبه من بره، مش مختلف عنه تماما. ودي بصراحة انجح طريقة شفتها في الفطير وعملتها ودقتها بصراحة. بس وادي الفيديو حبايبي النهارده معانا، يا رب يكون الفيديو بتاعنا عجبكم، والفطير النهارده بتاعنا عجبكم. طريقه سهله وبسيطه جدا، يلا كل واحد يشوف الفيديو يروح يعمل فطيره صغيره كده يجرب فيها، وان شاء الله باذن الله هينبهر من النتيجه بتاعه الفطير. بس لو اول مره تشوفي قناتي، يا